ماذا ستمنحك القصيدة غير هذا الحزن والألم المعبأ بالمساءات الكئيبة؟ أيها المفتون بالوهج الخرافي التئد، ما عادت الأحلام تشبه ما ترسب في دواخلنا، وما بات الغناء تميمة الكبرى. فلا تطلق جنونك في العراء، ولا تضع هذه الخيالات العقيمة في المدى. أهو اعترافك بالخطيئة غلطة أبدا؟ كذا صار انحناؤك للهوى أكذوبة أخرى. فقدني صوب زاوية تيسر فض شرنقتي، ترص كواكبي صفا هنالك. يا هو الآن اتخذت سياستي جسرا لتعبر داخلي. فاجمع إذن ما قد تناثر منك في رئتي، وذرني بعدها هيئك للسفر المفاجئ وابتعد. لا تنتظرني عند شاطئك الذي أبدى لهاثي، وارتدى قلقا لدي فعلني أنسى فضاءك. أرتمي في حضن ذاكرة تغيب ما سيوجعني، وثمة أنت شيمقة كما. لكنني قدام بعثك أبتغي ألا أكون، لذا أروح فأمتطي خجلي وتنزف جعبتي هربا. فمن ذا سوف يرجعني ويشعل رغبتي في البدء؟ لا أنت استطعت غوايتي، ولا أضحت بداية منتهاك تهمني. إني سأخرج عن مدارك دون ما أسف يرى، كيما أحط بمفردي حجر البداية. إنني آمنت توا بالذي يدعى أنا. قصائد قصيرة. لا ينبثق الحزن جريدا يعلو نخلي، حين أقلم هامة نخلي يساقط حزني كي يبدأ من جذع النخل. ديمومة. أتثاءب أستدعي نومي، لكن حين يراودني عن عيني في أوقات أخرى أرفض أن يدخلني. أوصد كل نوافذ عيني، أجمع أعضائي وأقوم. عادي جدا، عادي جدا أن تحتاج إلى الماء وأنت هنالك في الصحراء. لكن المؤلم حقا أن تعطش بعض الأسماك ببطن الماء. اعتراف. ما زلت تغزل من فؤادك حلة للشمس كيما تستدر حنانها، لكنها اعترفت قديما للذي اتشح التنازل وانحنى لجلالها، أن الجميلة حين تعشق واحدا تهديه سندسها، تلبي حين يأمرها، تغني